L'entraîneur هذا ماشي نبيضوك باش l'entraîneur هذا contre l'Argentine قلنا normalement يدخل بثلاثه، دخل ب4-3-3، قلنا غلط. Contre الاردن كي دار coaching deuxième mi-temps، لازم نقولوا بلي دار coaching. وشو شوف l'équipe تاعنا مش تمشي بالهوا حبيبي، اي تمشي ب entraîneur. دوك deuxième mi-temps هو اللي دخل لك بن بوعلي ونحى بوداوي ودخل نحى milieu terrain ودخل un attaquant. و contre و troisième match خويا contre l'Autriche، شكون اللي جاب الماتش؟ شكون اللي جاب الماتش؟ سمحنا، chaque match نقولوا باللي les joueurs اللي جبناهم. Contre الاردن دخلنا دومينينا، جا زروقي ولا نقولوا جا بيتكوفيتش مدها l'adversaire مركنا، جا زروقي عطاهم but. كنا bien، ال gardien اللي لعبنا ما عندناش gardien. قبل Coupe du monde نقولوا باللي انا رايحين ل Coupe du monde بلا gardien de but. C'est normal حبيبي، كل ماتش يتمارك لك 3 buts، c'est normal 2 buts. هو كاين غلطات، بصح ماشي à chaque match نقولوا باللي l'entraîneur هو السبه. دوك يتوفى X نقولوا بيتكوفيتش ولا كيفاه؟ ما عندكش les qualités تاع joueurs في ال niveau العالي، عندك 3 ولا 4 joueurs يلعبوا في ال niveau العالي وفقط، ما عندكش X و Y. عندك بن طالب des fois تشوفوا حاجة كبيرة وماتش اللي بعدو خويا يبان zéro. عندك زروقي تقول بلي وتريقل c'est bon تحتاجو ومن بعد يمد but الاردن. يا ما عندكش des 11 باينين، parce que les joueurs تاعنا chaque match كيفاه يبانوا لنا. La preuve حسام عوار ماشي قبل Coupe du monde قال كيفاه الباص هذا جاب حسام عوار يلعب. À cause de حسام عوار راك في ال deuxième tour، deux assists خويا العزيز. ماشي كنا نقولوا حسام عوار هذا واش يدير في l'équipe؟ بالغالي كنا نقولوا بلي عندنا arrière مهبول، l'arrière هذاك ماركا لنا ال but الاول contre l'Autriche. خاوتي، هذه هي l'équipe تاعنا، هذه هي. ما تقول لي لا X لا Y، انا ماشي la France، انا ما عنديش دامبيلي اوليز مع بعض. المدرب تحكم عليه النتائج، والنتائج راهم مليح فيها، تحب ولا تكره. انا خويا spécial تقول لي انا Coupe du monde في صحة شهداء، ما نقولوش انا هذا مدرب. انا جيب لي Coupe du monde ندير له statue في صحة شهداء، نبني له. يا اخو المدرب النتائج، انا وزيد سيد راهو دنا يا اخي. قبل Coupe du monde كاع كنا نقولوا نخسروا مع الارجنتين، نربحوا الاندور، ونديروا match nul مع النمسا. انا درناها ورانا نقولوا مدرب ماشي مليح. قال لك انا المدرب هذا لو كان يلحق demi-finale la Coupe du monde عندي انا ماهوش entraîneur. قال لك عندي انا ماهوش entraîneur هكا. معليش، تسمى كي كنا نلعبوا مع الناخب الوطني اللي قبل هذا مع جمال بالماضي كنا نلعبوا 4-3-3 من 2019 ل 2024 هو يلعب بال 4-3-3. واش درنا خويا العزيز؟ رحنا لعبنا Coupe d'Afrique، دا Coupe d'Afrique. معليش، رحنا لعبنا Coupe d'Afrique، روحنا premier tour. رحنا qualification Coupe du monde ما طلعنا لهاش. زدنا لعبنا Coupe d'Afrique من وراها، روحنا premier tour. وش هو السبب؟ انه باقي يلعب ب 11 joueurs titulaires، ما كانش يغير. كان المستوى تاع اللاعبين في انخفاض تام وهو ما حبش يغير، باقي يلعب ببلايلي وبونجاح ورياض محرز وبن ناصر، وباقي يلعب بن سبعيني، وباقي يلعب ماندي، وباقي يلعب ب X و Y، باقي نفس التشكيلة. هذه الغلطة اللي وقع فيها جمال بالماضي. جا اللاعب هذا، جا الناخب هذا خويا العزيز، راهو دركا في la Coupe du monde presque راهو مدخل لك التشكيل بكل، ما عدا بالك واحد الربع لاعبين ولا خمسة مازال ما شفناهمش، مازالوا ما دخلوش المونديال. دركا حنا مع المدرب اللي غير ويمد فرصة للاعبين، ولا مع المدرب اللي يبقى دائما مع اللاعبين اللي كما نقولوا السلبيين ما يمدوش الاضافه؟ فهمونا دوك حنا مع من راح نروحوا؟ خويا العزيز، انا رايي entraîneur تمشي له ال résultat راني معاه. بيتكوفيتش ال résultat راهي في جيبو، انا راني مع بيتكوفيتش، راني نشوف فيه grand entraîneur. كاين نقائص، ما نقولوش ما كانش نقائص، وانما النقائص اللي كاينين ما توليش ليه وحده، موش هو السبب فيها. كاين بعض اللاعبين المستوى تاعهم محدود، هذاك هو، تحب ولا تكره. كاين بعض اللاعبين المستوى تاعهم ماهوش stable، ساعات يدير لك ماتش مليح، ساعات يدير لك يجوز لك à côté. هذه ثاني ما يتحملش المسؤولية تاع المدرب خويا العزيز. دوكا هو يحط لك لاعب اساسي وال rendement تاعو تكون سلبيه، تسمى ماشي المدرب. ما نشوفش انا المدرب اللي الغلطة تاعو، اللاعب ما كانش في نهارو. المدرب كي يشوفو ماهوش في نهارو يغيرو، كي يغير المدرب كي تلحق للتغيير toujours تكون كاينه ال résultat. تسمى واش معناتها؟ معناتها المدرب راهو على بالو واش قاعد يدير. Toujours راني مع l'entraîneur، راني مع بيتكوفيتش انا.